famille، ومرحبا بكم في nouvelle vidéo في la chaîne تاعكم Top DZ Motors. كما شفتوا في titre، اليوم جبنا لكم cette magnifique BMW G20، la septième génération، النسخة السابعة من BM série 3. vraiment ما شاء الله، كما شفتوا في la photo ثاني فيها couleur vraiment روعه. غادي نهضروا عليها بال détail كما عودناكم، la présentation extérieure، intérieure، نهضروا على la motorisation اللي فيها، و surtout على سعر السيارة هذه، باش تعرفوا باللي في ظل غلاء السيارات هنا في الجزائر، السعر تاع هذه السيارة vraiment elle est intéressante par rapport سيارات اخرين. دوك نهضروا عليها بال détail في la présentation. كما عودناكم شي ما تبخلوناش ب un j'aime la vidéo هكا باش تدعمنا، و partager la vidéo باش تلحق maximum de gens، باش هكا حد نكونوا بزاف، حد تكون متعه اكثر وتلحق plus de passionnés d'automobile هنا في الجزائر. donc voilà، غادي نخليكم مع هاد les images شبيبة تشوفوا à peu près le véhicule، ونولوا pour la présentation finale. à tout de suite. donc voilà شبيبه، اليوم عندنا ال sujet تاعنا هو هاد la magnifique BMW G20، النسخة السابعة من série 3 تاع ال BMW. vraiment قوة الله كما تشوفوا c'est la couleur، vraiment بسم الله ما شاء الله. كما عودناكم غادي نهضروا على l'aspect extérieur تاعها، نهضروا على l'intérieur، على la motorisation اللي فيها، و surtout على السعر تاعها، parce que بزاف منكم هادشي تبقاو السعر تاع هاد السيارة هادي، parce que السعر تاعها كي تشوف سيارة كيما هكا غلاطه تقول محال تنجم تركب في l'auto كيما هادي بسعر Golf 8 par exemple، ولا ليون على سبيل المثال، ولا سيارات اخرى على كل حال بهذيك la fourchette de prix. donc voilà شبيبة، كيما عودناكم غادي نبداو ب l'aspect extérieur تاع السياره، نبداو la présentation extérieure. surtout هاد السيارة جاتنا la full، vraiment la toute option، pack M، vraiment قوة كما راكم تشوفوا. غادي نبداو ب l'arrière تاعها. كما راكم تشوفوا، الحاجة الاولى اللي نشوفوها هو هاد ال béquet arrière، vraiment ما شاء الله، عطيها هذيك l'agressivité زايدة. les feux arrière تاعها vraiment الله يبارك مخدوم de façon شابه بزاف، full LED. ال côté الفوقاني هنا ابيض داير surteinté، vraiment ما شاء الله عطيها هذيك l'agressivité. فيها la jupe arrière style pack M، تعطيها côté، تعطيها نظره رياضية. هذا هنا les fausses sorties d'aération، هنايا les détecteurs، la caméra de recul. شوفوا l'arrière تاعها شحال شباب الله يبارك. façon BMW غنية عن التعريف côté agressivité، vraiment جاين des voitures très très agressives. كي تشوفوهم vraiment عطوك نظره رياضية. عندنا هنايا les jantes 19 pouces en noir brillant، الله يبارك. شوفوا ال côté latéral تاعها كيفاش. عندنا هاد ال pas de caisse رايح فيها tout au la voiture، vraiment ما شاء الله. عندنا هنا les caméras تاع la caméra تاع 360. عندنا هنا لوغو تاع M في kit M. عندنا هنا l'étrier تاني en bleu siglé M، M Power. شوفوا les trois quarts تاعها avant شحال شابه الله يبارك، vraiment قوة. ال BM هذه حاجة تعجبني فيهم هي l'agressivité تاعهم. كي تشوف ال BM toujours تشوف سيارة رياضية وسيارة خشينه. نهضروا شوية على l'avant تاعها، فيها des phares full LED كما شفتوا قبيلة في les images في البداية تاع الفيديو. عندنا هنا l'antibrouillard تاعها، عندنا هنا هذا la petite calandre، هنا les détecteurs avant، عندنا هنا la calandre يتوسط هنا ال détecteur d'obstacles. عندنا هنا la caméra تاع la caméra 360، ال caméra avant هذيك. عندنا هنا la calandre avant هذيك تتحل وتتبلع، ça dépend la vitesse، ça dépend la nécessité باش تبرد المحرك تاعها. le logo تاع BMW. شوفوا l'avant تاعها شحال شباب، بسم الله ما شاء الله، vraiment قوة. وانا واحد من الناس كما قلت لكم هذه parmi les couleurs préférées تاعي في السيارات عندي هي ال noir يا هاد ال bleu هذا، vraiment ما شاء الله. surtout في هاد la configuration هادي bleu مع ال noir خرج vraiment بسم الله ما شاء الله. دروك شبيبة غادي نهضروا على المحرك. اللي جانا اليوم في هاد la magnifique V20. نحلو capot تاع السيارة ونشوفوا الموتور اللي فيها. À tout de suite. Donc voilà شبيبه، هذا هو ال moteur، cette magnifique BMW 320 d، يجي فيها محرك 2 litres diesel développé، 190 حصان، 400 نيوتن متر à 4000 tours minute. اللي فيه suralimenté ب deux turbos كما كتقراو هنا، suralimentation deux turbos. Vraiment ما شاء الله، 190 حصان، ماشي سيارة رياضية على كل حال، بصح une puissance assez bien باش تزا بها à l'aise. فيها des performances bien، surtout فيها couple شباب. دوك تشوفوا معنا في la présentation intérieure، test drive. فيها accélération vraiment ما شاء الله. فيها boîte automatique كيما هذا الموديل عندنا اليوم في la présentation. في boîte auto يجي فيه huit rapports، وفي ال manuelle تجي علبة فيها ست حبات، six vitesses. Donc voilà، هذا هو ال moteur. ال moteur BM على كل حال غني عن التعريف، performances شابين. وثاني شبيبه، باش نهضروا على السومه، هاد les performances كاع وهاد l'esthétique اللي فيها وهاد الفخامة كاع، هذه 2020 على كل حال ماشي واحد 70 80 الف à peu près. ماشي ال véhicule exactement، راني نقول لكم la fourchette de prix تاعهم دير في 900 950 مليون. Donc voilà شبيبه، انا كي سمعت سومه كيما هكا 900 950، تشوف سيارة كيما هكا، شوفوا بسم الله ما شاء الله، ب les performances هادو، ب la gamme هادي، c'est une BMW هكا، باش ما نسوش السومه هذيك شبيبه. باش نكونوا زعما صريحين، فاش تركب في وقتنا الحالي تشري لك une Golf، Golf R-Line 190 150 حصان بالسومه تاع ال BM هذه. Donc voilà، بعد après كل واحد كيما يقول لك les goûts تاعه وكيف يخمم. كاين يقول لك انا نشري سيارة جديدة عليها بعامين ويشري une Golf، وانا je préfère نشري هكا l'auto là-bas قديمة شوية 2020 ماشية 70000 ولا 60000 بالسومه هذه. لا علاقة كاع لك، soit في la gamme، soit دوك ندخلوا l'intérieur تشوفوا les options اللي فيها، تشوفوا ال test drive، الفخامه، كيما نقول لك ال confort اللي فيها، catégorie كاع واحدة اخرى. Donc voilà، après كل واحد والتخمام تاعو. هنا شبيبة غادي نتلاقوا لداخل، نديكم la présentation intérieure كما عودناكم، نوضوها نضربوا بها دوره خفيفة هكا تشوفوا شوية ال comportement تاعها في الطريق. À tout de suite. Donc voilà شبيبه، رانا à l'intérieur cette magnifique BMW. نديركم la présentation intérieure هكا نشوفوا l'habitacle تاعها كيفاش. غادي نبداو كما عودناكم les portières. Bon، هذه فيها كاع en cuir marron كما راكم تشوفوا، vraiment les surpiqûres ثاني en marron، جاية sobre على كل حال، sobre، simple وشابه. Donc voilà les portières، شوفوا شحال شابين. عندنا les poignées de porte هنايا، les sièges mémoire هنايا، هنا تاع les vitres électriques كاع. هنايا عندنا ملي تتحكم la lumière تاعك، وين تشعل ال phare، ال veilleuse تاعك، ولا ديرها ال mode auto. شوفوا ال volant تاعها كيفاش. Bon، الحاجة que je reproche BM زعما par rapport les Mercedes وكاع، l'intérieur تاعهم ناقص شويه، ناقص في ال design على les concurrents تاعها. من برا شحال ما هي agressive من برا وشحال فيها كما قلت تجيب بالعين وتجيب نظره شابه، l'intérieur ما ديروش les modifications بزاف. Quoique هاد la G20 par rapport la précédente داروا des modifications بزاف وبداو يتحسنوا في l'intérieur تاعهم كما راكم تشوفوا. Le volant تاعها ليكم siglé M هنا، puisque pack M. هنا عندكم باش تتحكم هنا في limitation de vitesse، le régulateur de vitesse et cetera. هنايا باش تتحكم في ال volume تاع السيارة تاعك وتتحكم في l'écran multimédia côté média. هنا عندك ال virtual cockpit تاعها. هنا كيتبدل le mode de conduite كما راكم تشوفوا. هنا par exemple ديرو في ال sport، هنا في ال sport déjà، هنايا في ال confort، وهنا في ال mode éco. Donc يتبدل على حسب le mode de conduite تاعك. هنا عندنا l'écran multifonction تاعها tactile، تتحكم فيه en même temps بهاد la molette هادي. هنايا عندنا هنا وين تخير الميديا تاعكم، دير هنا ال maps، ال GPS تاعك، هنا وين désactiver l'ESP، هنا وين تاكتيفي caméra avant تاعها. هنايا les modes de conduite كيما قلت لكم، هنا وين تنوض l'auto تاعك et cetera، هنا auto hold على ال frein automatique، هنايا le pommeau de vitesse. هنايا خدموه de façon شابه، vraiment هذا عجبني. Sinon عندها la lumière d'ambiance كما راكم تشوفوا، عندها la finition en bois هنايا. Vraiment في intérieur sobre، simple، là vraiment magnifique. هنا تاني la ceinture sécurité، surpiqûres هنا rouge et bleu باش يديروا un rappel على ال pack M. شوفوا l'arrière تاعها assez spacieux على كل حال. Le toit ouvrant، هنايا عندها تاني le ciel de toit en noir. كيما قلت لكم فيها vraiment l'intérieur simple، sobre، efficace. هنا تاني هنا la lumière تاع l'intérieur، هنا وين تحل ال toit تاعك وال ciel de toit. Vraiment ما شاء الله. واحد من الناس، انا هاد la BM شحال كيما قلت لكم شحال ما كانوا l'intérieur تاعها ما يعجبنيش بزاف، بصح هاديك تحس راك هنا في l'intérieur plus ou moins moderne. وما شاء الله. هنايا باش تتحكم في ال siège chauffant، هنا فتح la clim تاعك تزيد ناقص، راكم تعرفوا. هنايا الميديا تاعك وين دير la radio ولا تتحكم في l'autoradio تاعك. وكما قلت لكم هنايا l'écran تاعها multifonction tactile. Donc voilà، c'est bien. هنا كملنا la présentation intérieure، غادي نضربوا بها دوره خفيفة ونشوفوا هكا au moins تشوفوا مع ال comportement تاعها في الطريق شويه. Donc voilà شبيبه، غادي نضربوا دوره بهاد ال BM G20 هكا، en même temps تشوفوا معنا la sensation de conduite و ça fait l'occasion باش نهضروا على la motorisation اللي فيها ولا la puissance تاعها. ماشي كما قلت لكم قبيله، فيه 190 حصان، c'est pas une voiture de sport، ماشي سيارة رياضيه، donc ما تقارعش منها des performances كبار كبار بزاف. بصح على كل حال فيه 190 حصان، تزها بها à l'aise في الطريق، ما تعيكش، un moteur assez puissant، بصح ماشي سيارة تاع لعب. Sinon mis à part ça، فيها suspension vraiment ما شاء الله، تحس روحك باللي تعطيك هذيك la sensation de confort et de prestige، parce que السيارة vraiment ما شاء الله، فيها une conduite souple، la direction assistée vraiment ما شاء الله، ما خفيفة بزاف ثقيله، تعطيك sensation بلي راك تسوق في السيارة خشينه. عندها هنا vision tête haute هكا باش ما تبدلش النظر تاعك على الطريق، تشوف تدخل، تعطيك les différentes informations en face directe. Sinon فيها une conduite كيما قلت لكم très agréable. و sincèrement شبيبه، مش عارف كيما نقول لك تبارطاجوا معايا الراي تاعي ولا لا، بهاد السومه تاعها 900 950 مليون، même si كاين بزاف يقول لك وا سيارة ماشي جديده، ماشية 70 80 الف. يا خوتي انا je préfère largement نسوق كي l'auto كيما هكا ماشية 70 ولا 80 الف، وخير من نشري Golf par exemple ولا نشري ليون ولا بالسعر هذاك. Vraiment انا واحد من الناس عندي هذه العقلية هذه، parce que لا علاقة كاع. كي تشوف تحط هذه السيارة هذه وتحط حدا هذه concurrent تاعها بنفس السعر، là bas زايدين عليهم، تربح عامين تاع فلاني ولا تربح quelques kilomètres en moins، بصح لا علاقة كاع. هذه السيارة شبيبة hors catégorie على هذاك الشكل، راه يتباع ب 900 900 حتى المليار مليار ما تشري l'auto صغيره. Alors كنت حاط هذه قارية قدامهم، vraiment لا علاقه، لا من جهة confort، لا من جهة بريستيج، لا من جهة موتور، في كاع les critères هذه فايتتهم بالبزاف. Donc voilà، قولوا لي اراء تاعكم ثاني في les commentaires، est-ce que تبارطاجوا معايا هذا الراي ولا لا؟ Parce que انا هذه كل واحد يقول لك، كاين اللي يقول لك انا نبغي نركب في 0 kilomètre par exemple، ولا كل واحد نحترموا كاع الاراء كما نقول لك. وانتوما قولوا لنا في les commentaires، اذا جات عندك هاد السومه هذه 900 مليون، est-ce que تركب في l'auto كيما هذه ولا تشري une Golf ولا une Leon؟ هنا شبيبة كنا لحقنا la fin تاع الفيديو. الا عجبكم هذا ال concept ثاني قولوا لنا، كثروا لكم هكا. بزاف الناس راهي تسقسي على اسعار السيارات في الوقت الحالي، parce que vraiment النار راهي سيارات خياليه. Donc en même temps chaque fois تجيني سيارة شابه كنبارطاجيها معكم، نقول لكم السومه تاعها، باش à peu près كاين بزاف ناس اللي بغاو يشرو سيارة ما يكونوش عارفين باللي ينجم يركب في سيارة كيما هذه بهذاك السعر. رانا هنا لهذا الشيء، بارطاجيو معكم هاد la passion هذه، و même temps كما نقول لك نتبادلوا المعلومات. Donc voilà، الا خلا عجبتك la vidéo شبيبه، دير j'aime، ça fait toujours plaisir، بارطاجي la vidéo مع خوتك، وانا نقول لكم à la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.